السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء. قبل مشاهدة الفيديو فضلا وليس أمرا اشترك في القناة وفعل جرس الإشعارات إذا كنت ما مشترك، ولايك للفيديو وتعليق اترك بالأسفل الفيديو بأي سؤال أو أي استفسار. كذلك اشترك بقناة التليجرام اللي موجود رابطها أسفل الفيديو بصندوق الوصف وبالتعليق المثبت. قناة التليجرام مختصة بنشر أخبار وزارة التربية وجميع الأخبار اللي تخص الطالب من ملخصات وحذوفات وإلى آخره. طلابنا الأعزاء، بالنسبة لعطلة يوم غدا الثلاثاء، هواي ناس جاي تنشر محافظات انه عطلت فلان محافظة وفلان محافظة، كل هاي اخبار كاذبة وعارية عن الصحة. فقط المحافظات لحد الان اللي اعلنت عن تعطيل الدوام ليوم غدا الثلاثاء هي محافظة البصرة ومحافظة واسط ومحافظة الديوانية ومحافظة المثنى وذي قار. لحد الآن بالنسبة لبغداد، ديالى، الإقليم الشمالي، هاي المحافظات لحد الآن ما أعلنت عن تعطيل الدوام. وبالنسبة لوزارة التربية ماكو شيء رسمي إلا المحافظة هي اللي تعلن عن تعطيل الدوام. احتمال بعض المحافظات تعلن عن تعطيل الدوام بالساعات القريبة القادمة، شيء أكيد، بحين حصولنا على خبر رسمي وشيء مؤكد أكيد راح ننزله لكم على قناة التليجرام. فأتمنى أنه تضيفون قناة التليجرام حتى توصلك الخبر بمصداقية وأول بأول.